بكره. انت ايوه انت مقدم عندنا علشان وظيفه سايق. ايوه مقدم. نحن عاوزينك بكره تيجي عندنا يا محمد، اذا تقدر الساعه 8. باجي الساعه 8 الصباح. ونحن كل حاجه المدير وافق عليك علشان راتبك حيكون 420. 420 ايش؟ 420 درهم. 420 درهم. ايوه يا محمد، ده المدير وافق عليه وقال بعد 6 شهور حيكون 450. 450 درهم ايش يعني؟ ايش 450؟ والله يا حاج انا ما اعرفش، المدير هو اللي قال لي كده. المعاش ولا ايش؟ ايوه السالري يعني اللي هو الراتب 30 يوم. ليه شو يعني ببوس امك وامه ولا شو؟ لا يا حاج ما يصحش كده بقى، بتسبني ليه؟ ما يا حبيبي ايش ما يصح 400 يعني يكون امك انت والمدير حقا. 400 درهم ايش ب 400 درهم؟ انا ببيع بصل ولا اشتري بصل والديك انت وياه. يا حاج اسمع حبيبي اسمع انا مثلا اسمع. اسمع يا بن حسن. لا دي بدون العلاوات يا حاج محمد، انت بتسب ليه كده؟ يا رجال دي بدون العلاوات، دي 450 بدون العلاوات، وهتجيك العلاوات 10. عندك الطرق الطويله 10 دراهم، وعندك بدل الاكل 15 درهم، يعني كله على بعضه هيجيك 495 درهم. ولانك حسن مبارك كم بيعطونا 70 درهم يا اخي ما تسبش بقى، ده الرئيس بتاعنا. ليك ابوك انت والرئيس حقكم، ليك ابو امك. اسمع يا ابن الرقاص اسمع. 450 انا ليك ام امك حتى انا بنقابي. ليس سايق ليس سخيل. 450 انا منو انت قلت لي حتنك يا حسني، انا حنك علي عبد الله صالح. انا ليك امك انت وياه وهو حسن مبارك الاثنين. انا ليك ابو امك انت وياهم. انت اسمع معك شغله زي الناس معاهم الدوله من عند امك انت موصى. يا حاج انت عمال بتسب فيا وانا موصاي عليك علشان نوظفك عندنا. دفنا عندك ايش 450 درهم ايش يعني؟ ولكن في علاوات يا حاج، بعد 6 شهور هيوصل راتبك 495. الان اسمع يا ابني، انت ايش معك شغله انت ولا معك؟ انت موصى من عند عندنا كلنا من عند يعني اوراقك اكنسلهم ولا ايه؟ وديهم عند امك، حطهم في ظرف وديهم عند امك. وليه بتسب امي؟ هو امي متنيكه معاك ولا ايه؟ انا ليك ابوك وابوها ب 450 درهم تجي تقول لي؟ انا ليك علي عبد الله صالح. انا ليك امه معك وليك ابوه حسن مبارك. انا ليك علي عبد الله صالح هو مخزن. انا ليك امه علي عبد الله صالح معك تسرح بس روح. وصلتك امك ب 450. ليك ابوها. خلاص بنزيدك 360. امك هذه